میں نعت خوان صوفی تبسم قادری نشائی درود تاج پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ تو سامعین شروع سے لے کر آخر تک یہ ویڈیو دیکھیں اور اس چینل کو لائک کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمراد والبراق والعلم ضائف البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد الأرب والعجم جسمه مقدس مطهر منور في البيت والحرم شمس دعاء بدر دجا صدر العلا نور الهدى كف الورى مصباح الظلم جميع الشم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله اسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة العالمين رات العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الثقلين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمسكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعبة قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا الثقلين أبي القاسم محمد بن ابن عبد الله نور میں نور اللہ نور میں نور اللہ نور میں نور اللہ یا المستقون بنور جمالی صلو